طيب تعالوا نفك شفرة الأرقام اللي بنشوفها على الشوكولاتة دارك. يعني إيه فعلا شوكولاتة دارك 70%؟ الموضوع شكله بسيط بس فيه سر. للوهلة الأولى المعادلة سهلة، 70% من مكونات الكاكاو و30% سكر. بس الحكاية كلها في ال 70% دول بيتكونوا من إيه بالظبط؟ هنا بقى بتظهر طريقتين مختلفين تماما في صناعة الشوكولاتة. الطريقة الأولى بتعتمد على حبوب الكاكاو المطحونة وبس بدون أي إضافات. وده لأن حبوب الكاكاو نفسها غنية بالدهون، حوالي 55% منها زبدة كاكاو طبيعي. لكن في إضافة بسيطة بتغير كل حاجة في الطعم والقوام. إضافة زبدة الكاكاو بتخلي الملمس كريمي وبتدوب في البق بسلاسة. الإضافة دي بتبرز نكهة الكاكاو الأصلية من غير أي مرارة زيادة. والنتيجة طعم قوي بس في نفس الوقت ناعم ومتوازن بشكل مذهل. تبقى تجربة كاملة من أول لمسة لحد ما تدوب تماما. المرة الجاية مهم نبص على المكونات، هل في زبدة كاكاو إضافية؟ الإجابة هتغير التجربة كلها.